नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये हमारा 14 क्लास इस सिलसिले में उर्दू अरब के लिए। सय्यदाती व सादती अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। هذا هو درسنا الرابع في سلسلة الأردو للعرب. في هذه الحلقة سنتابع ما بدأنا به في الحلقات السابقة من الحديث عن أسلوب المتكلم في اللغة الأردية. أرجو ممن لم يتابع الحلقات السابقة أن يراجعها في هذه القناة حتى تتواصل لديه سلسلة المعلومات أولا بأول. أولا حضروا أقلامكم، دونوا الأفكار، دونوا كل الكلمات الجديدة، احفظوها بشكل جيد، ودونوا القواعد أيضا حتى نتعلم الأردية بالطريقة الصحيحة. في هذه الحلقة قبل أن نبدأ كما عودتكم في الحلقات السابقة أن نبدأ بالحديث عن بعض الكلمات الشائعة في اللغة الأردية والتي تستخدم لغوا. هذه الكلمات اللغو في اللغة الأردية تسمى بمصطلح عربي لا يستخدمه العرب، وهو كلمة تكية الكلام. يقولون تكية الكلام. تكية الكلام أي أن هذه الكلمات يتكئ عليها المتكلم إما ليبدأ حديثه أو لينهي حديثه إذا لم يجد طريقة مناسبة لينهي حديثه أو يبدأ به، ولكن هي عادة كلمات تشيع على اللسان، وقد ذكرنا منها 4 كلمات في الحلقة السابقة، وهي كلمة أتشا، تيكه، باتسنو، ونحن تحدثنا عن كلمة أخرى يكثر استخدامها بسياق آخر وهي كلمة والا. في هذا الدرس سنتحدث عن 4 كلمات أخرى أيضا يكثر استخدامها كثيرا قبل أن نبدأ في الدرس. أول كلمة هي كلمة سمج هي. سمج هي. سمج هي. سمج تعني الفهم. سمج هي، هل فهمت؟ هناك كثير من الناس ممن ينهي عبارته بكلمة سمج هي، هل فهمت؟ كما نقول في العربية فهمت؟ استوعبت؟ هكذا. سمج هي. سمجه يقولونها بسرعة. وهناك كلمة أخرى هي كلمة يار. يار. يار في اللغة الأردية هي مستقاة من اللغة الفارسية وتعني الصاحب أو الصديق أو الخليل، ولكن هي تقال غالبا لمن هو في مستواك، لمن هو في عمرك، لصديقك الذي تعتاد الحديث إليه، للزوجة، للأولاد، يعني الناس المقربين، وهي لا تقال للناس الكبار أو من هم فوق مستواك. كلمة يار تبدأ حديثك بها إذا أردت. دائما يقول يار إيسا ني چلتا، يار چلو، مطلب يعني هيا لنذهب. هذا الكلام لا يمشي مع يار. يار كما نقول في العربية يا أخي، يا أخي، بنفس الطريقة يقولون يار، وينهون بها الحوار، يبدأون بها الحوار، وأحيانا تستخدم للتأفف، تستخدم في سياقات كثيرة، لكنها كلمة شائعة جدا، كلمة يار. الكلمة الثالثة التي أريد الحديث عنها هي كلمة زبردست. زبردست. زبردست هي نفس معنى كلمة تيكي أو أتشا، لكن زبردست هي من العيار الأعلى، تعني ممتاز. ممتاز. ويقولون زبردست هكذا بضم الإصبعين ورفع 3 أصابع مع غمضة في العين. وربما هذه العبارة في العربية تعني التهديد، يا ويلك مني، لكنها في الأردو تعني بيرفكت، تمام، ممتاز، أحسنت، زبردست. هذا هو التعبير الدقيق عنها، زبردست يقولون. هذه الكلمة لا تنسوها، الزبردست هي كلمة مهمة. أما الكلمة الرابعة التي أود الحديث عنها فهي أداة جواب، وهي كلمة جي. جي هي أداة جواب، لا هي تعني النفي ولا هي تعني الإيجاب بالأصل، لكنها شاعت بمعنى نعم. وكلمة نعم في الأردو يقولون جي ها أو جي نهي. جي ها معناها نعم، جي نهي معناها لا، ولكن شاع أن يقولوا لنعم جي، للنفي يقولون نهي، فإما جي أو نهي. فلكن جي تستخدم بمعنى نعم، تستخدم بمعنى أيوة، تابع تابع تابع، جي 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 جي، أنا معك. وتستخدم أيضا للاحترام، كلاحقة للاحترام، عندما تنادي شخصا عزيزا أو شخصا كبيرا، كأنك تقول أبوجي السيد الوالد مثلا، أماجي السيدة الوالدة، يعني هي تلحق بالمنادى للاحترام. الآن انتهينا من هذه الفقرة وهي فقرة تكية الكلام والعبارات الشائعة، لننتقل إلى درسنا وهو أسلوب المتكلم في اللغة الأردية.
نحن تحدثنا في المرة الماضية عن ضمير المتكلم المفرد والذي هو مي هو، وعن ضمير المتكلم الجمع والذي هو هم هي. واليوم سنتكلم عن ضمير الملكية، ضمير الملكية للمفرد وضمير الملكية للجمع. أولا لنتحدث عن ضمير الملكية للمفرد. صياغة الجملة إذا أردنا أن نتحدث عن ضمير الملكية هي تتم بنفس طريقة صياغة الجملة التي ذكرناها سابقا. أول شيء تذكر الضمير، وفي آخر الجملة تذكر فعل الكون. مي هو الضمير أنا. طيب إذا أردنا أن نقول لي، يعني في الإنجليزية نقول I ونقول my book مثلا، كتابي. فما الذي يعادلها في اللغة الأردية؟ هي حرف الياء، ياء بالنسبة للمتكلم في العربية. يعادلها في اللغة الأردية ميرا. ولكن العرب عندما ينسبون لا يفرقون بين الذكر والأنثى. تقول هذا كتابي وهذه محفظتي وهذه قصتي، وفي النهاية أنت تلحق بها ياء فقط. أما في الأردو يفرقون إذا كان المضاف ذكرا أو إذا كانت المضافة أنثى. نحن في العربية يعني يمكن أن نقول هذا كتابي وهذه قصتي. نحن هنا فرقنا في جنس اسم الإشارة هذا وهذه، لكن في الأردو ليس هناك تفريق بين في جنس اسم الإشارة. اسم الإشارة هو نفسه ي، لكن ي أو هو أو اس حسب. لكن التذكير والتأنيث يكون لضمير الملكية. قلت أن قاعدة التذكير والتأنيث في اللغة الأردية هي قاعدة ذهبية، وهي ستدخل معنا في كل المجالات وفي كل القواعد، وسنأخذها تباعا ونفصل فيها. التذكير والتأنيث إذا كان الذكر هو مذكر عينا، المذكر الحقيقي ذكر حقيقي، وهناك مذكر اصطلاحا. هناك أشياء مذكر أو مؤنثة اصطلاحا. مثلا المذكر الحقيقي الثور هو ذكر حقيقي، والبقرة هي أنثى حقيقية لها جنس. الرجل مذكر حقيقي، والأنثى المرأة هي مؤنث حقيقي. أما إذا قلنا مثلا السيارة ليس لها جنس ذكر أو أنثى، وإنما الاسم يكون له جنس إما ذكر أو أنثى. فلو قلنا مثلا هذا رأس، فالرأس هو مذكر لكن هو ليس جنس حقيقي، هذا مذكر اصطلاحا. الاسم هو المذكر وليس العين هذا ليس له جنس. المذكر هو الرأس فقط. فإذا قلنا هامة وهي تشير إلى نفس الرأس فإننا نؤنثها. فالاسم هو الذي يكون مذكرا أو مؤنثا، والمسمى لا يكون مذكرا ولا مؤنثا. كنقول جمجمة مثلا فهي مؤنث إذا قلنا هذه يد، أو قلنا هذا ذراع، وهذه رجل، وهذا ساق، مع أننا نتكلم عن نفس الشيء، ولكن الاسم هو الذي يذكر ويؤنث وليس العين. وهذه تختلف من لغة إلى لغة. في الأردو الأشياء العربية ليس إذا استوردوا اسما عربيا مذكرا فيبقى مذكرا في الأردو، هذا ليس شرطا. وليس إذا استوردوا اسما مؤنثا من العربية يبقى مذكرا أو مؤنثا في الأردو، ليس شرطا. مثلا أوضح مثال كما تحدثت سابقا، الكتاب في العربية هو مذكر، وفي الأردية هو مؤنث. قصة مثلا مؤنث في العربية، وفي الأردو يقولون كهاني مثلا هي مؤنث. مثلا كلمة حصة في العربية النصيب، حصة في العربية هي مؤنث ولكنها في الأردو مذكر. هكذا المؤنث والمذكر في جنسه الحقيقي هذا لا فرق فيه، لكن الفرق يكون في الأشياء التي هي مؤنثة اصطلاحا أو مذكرة اصطلاحا، فهذه يجب أن نحفظها حفظا، ليس هناك قاعدة لها. أولا لنقل للمذكر إذا كنا نتحدث عن مضاف مذكر فإننا نقول ميرا. مثلا مستقبل، ميرا مستقبل، ये मेरा مستقبل है هذا مستقبلي، ये मेरा نصيب है هذا نصيبي. نحن سنتعرف على هذا. أولا لنتكلم عن التعارف لتبدأ حوارا بسيطا. نحن الآن نأخذ هذه الحلقات والسلسلات لكي نصل إلى تكوين حوار بسيط بين شخصين. إذا أردت أن تعرف عن اسمك، مثلا أنا قلت في الدرس السابق نقول مي فلان فلان هو،
أنا فلان فلان. لكن الأسلوب الأمثل هو أن تقول اسمي فلان، اسمي أختر، وهو اسم شائع هنا في باكستان، اسمي أختر مثلا. فكيف تقول؟ تقول मेरा नाम अख्तर शकील है. मेरा नाम، मेरा नाम، नाम اسم، मेरा هو نسبة لي خاصتي. मेरा नाम، नाम اسم وهو مذكر، فنقول मेरा नाम अख्तर शकील है. मेरा नाम عبد الله है. मेरा नाम، ونام هي كلمة هندوارية في معظم اللغات الهندوارية نفسها، في الإنجليزية name وفي الأردو نام. نام، मेरा नाम فلان فلان है. मेरा नाम، मेरा नाम. فكيف تعرف عن نفسك؟ मेरा नाम فلان فلان. मेरा नाम عائشة है. मेरा नाम صفية है. मेरा नाम خالد हूँ. मेरा नाम حسن है. इस तरह وهكذا. ठीक है. وفي مثلا تريد أن تعرف عن مهنتك، تقول मेरा काम. काम هو العمل، नाम هو الاسم، काम هو العمل. मेरा काम तर्जुमान है. मेरा काम तर्जुमान है. मेरा काम عمل. मेरा काम هو عملي، وكلمة काम مذكرة، فقلنا मेरा काम तर्जुमान है. तर्जुमान أي مترجم. मेरा नाम अब्दुल्लाह है. मेरा काम इंजीनियर है، عملي مهندس. मेरा शहर मक्का है. كلمة شهر لا تعني شهرا، وإنما تعني مدينة. मेरा शहर، ومدينة في العربية مؤنثة وفي الأردن مذكرة. मेरा शहर مدينتي मक्का है. أنا من مكة. मेरा शहर मक्का है. मेरा घर منزلي. मेरा घर، मेरा घर، घर قاف هي لا تلفظ، وراء घर منزل. मेरा घर إسلام آباد. में منزلي في إسلام آباد. هذه المي الأخيرة هي في حرف الجر في، وهي ليست أنا، هي نفس الكلمة ولكنها هنا بمعنى في. मेरा घर إسلام آباد में. मेरा घर إسلام آباد में. मेरा नाम अब्दुल्लाह है. मेरा शहर मक्का है. मेरा काम इंजीनियर है. मेरा घर إسلام آباد में. هذا تعريف عبر كلمة मेरा. مثلا إذا أردت أن تقول ما ذنبي؟ मेरा قصور क्या है. क्या بمعنى ما، حرف استفهام، تأتي بمعنى ما، تأتي بمعنى هل، وهنا بمعنى ما. मेरा قصور क्या है. كلمة قصور هي تستخدم في العربية بمعنى قصور، بمعنى نقص، ضعف، وهي تستخدم في الأردو في هذا السياق، لكنها تستخدم بشكل شائع جدا أكثر من العربية. मेरा قصور क्या है، ما ذنبي. मेरा قصور क्या है، ما ذنبي. مثلا إذا أردت أن تقول لشخص انتظرني، تقول मेरा इंतज़ार करो. मेरा इंतज़ार करो، انتظاري افعل، هكذا. मेरा इंतज़ार करो. هكذا للمذكر، الكلمات المذكرة إذا كان المضاف مذكرا ونتحدث عنه بضمير الملكية للمتكلم فنقول मेरा، وإذا كان مؤنثا فكما عرفنا نقول मेरी. मेरी، मेरी किताब، ये मेरी किताब. मेरी किताब कुरान है. किताबी القرآن. किताब هنا مؤنث. मेरी अम्मी बहुत शफीक है. अम्मी हनूनतुन जिद्दन, बहुत शफीक है, बहुत प्यारी है. बहुत प्यारी، प्यारी हनूना मुहिब्बा लतीफ़ा. मेरी अम्मी बहुत प्यारी है. अम्मी हनूनतुन जिद्दन. बहुत معناها جدا. बहुत هي من صيغ المبالغة، سنتحدث عن صيغ المبالغة بالتفصيل إن شاء الله. मेरी أمي، أمي، मेरी أمي، كلمة أمي لا تعني أمي أنا، وإنما هي الأم. هكذا يقولون أمي، يقولون أما، يقولون ما، يقولون كلمات أخرى، لا يقولون ماما. كلمة ماما تعني الخال، وسنتحدث عنها لاحقا.
मेरी अम्मी बहुत शफीक है. मेरी مثلا قلنا منذ قليل मेरा قصور क्या है, ما هو ذنبي. لكن إذا أردنا أن نقول ما هو مثلا نتحدث عن خطئي، ونفس المعنى نفس الكلمة لكن كلمة خطأ في الأردن مؤنثة، فنقول اے الله मेरा خطأ को معاف فرما، يا ربي اغفر ذنبي. اے الله، اے أداة النداء، اے الله، اے الله मेरी خطأي معاف فرما. معاف من العفو أو بخش هي المغفرة. يا ربي اغفر ذنبي. मेरी خطأ मेरा قصور मेरी خطأ. إذا قلت मेरा दोस्त صديقي، إذا قلت मेरी दोस्त صديقتي، البنت تقول मेरी दोस्त أي صديقتي، والرجل يقول मेरा दोस्त. إذا أردت أن تنادي رجلا وتقول له اقترب مني، تقول له मेरी तरफ आ जाओ، मेरी तरफ आ जाओ. طرف، كلمة طرف في العربية مذكرة ولكنها في الأردن مؤنثة. मेरी तरफ आ जाओ تعال إلى جهتي، اقترب مني، मेरी तरफ आ जाओ. إذن هذا أسلوب المذكر وهذا أسلوب المؤنث في ضمير الملكية. إذا أردت أن تتحدث عن أسلوب الجماعة تقول मेरे بنفس الطريقة. मेरे ये मेरे किताबें هذه كتبي، ये मेरे किताबें هذه كتبي. ए मेरे मुसलमान भाइयों، ए मेरे मुसलमान भाइयों. या इख्वती المسلمين، या इख्वती المسلمين. ए मेरे मुसलमान भाइयों، मेरे मुसलमान भाइयों. الصفة تسبق الموصوف. भाई جمعه भाइयों، الإخوة المسلمين. ए मेरे मुसलमान भाइयों. لقد أطلنا عليكم في هذه الحلقة، ولكن أريد أن ألقي نظرة سريعة على ضمير الملكية للمتكلم الجمع والذي هو هم है. ضمير الملكية للمتكلم الجمع وهو مماثل تماما للمتكلم المفرد، فهناك تقول मेरा وهنا تقول من هم है تقول हमारा للحديث لإضافة شيء مفرد لأنفسنا جميعا. हमारा वतनना، हमारा वतनना. जो पाकिस्तान हमारा वतन، पाकिस्तान वतनना. अरब ममालिक हमारा वतन، البلاد العربية वतनना. अरब ममालिक जमुع मुल्क والملك والدولة. अरब ममालिक हमारा वतन है. وهناك قصيدة المشهورة للعلامة الشاعر محمد إقبال، الصين لنا والعرب لنا والهند لنا والكل لنا. هذه كتبها بالأردية. चीन وعرب हमारा، الصين وبلاد العرب لنا. हिंदुस्तान हमारा، मुस्लिम है हम، नहनु मुस्लिमून، मुस्लिम है हम मुसलमान हैं. मतलब هكذا تعني हम मुसलमान हैं. मुस्लिम है हम غير في ترتيب الكلمات. वतन है सारा जहां हमारा. वतनुना कुल्लु الكون، सारा जहां، जहां هو الكون، जहां सारा जहां हमारा، सारा जहां हमारा. وإذا كنا نتحدث عن مؤنث نقول हमारी عزت، हमारी قسمت. يعني عزتنا، قسمتنا، قدرنا. ये हमारी قسمت है، هذا قدرنا. ये हमारी قسمت है. هذه الكلمة تستخدم أحيانا للتأسف، يعني يقول الواحد ماذا نفعل، هذا قدرنا. ये हमारी قسمت है، ये हमारा नसीब है، ये हमारी قسمت है. ये हमारी कहानी है، هذه قصتنا. ये हमारी कहानी है. وإذا أردنا أن نتحدث في الجمع نقول हमारे. تقول توحید کی امانت، امانت التوحید، توحید کی امانت हमारे दिलों में، हमारे दिलों في قلوبنا. दिल قلب ودلو قلوب، दिलो قلوب. हमारे दिलों में، दिलो هي جمع فاستخدمنا معها हमारे. وهكذا انتهت حلقتنا لهذا اليوم.
أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بها واستفدتم منها، وإلى لقاء آخر. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. لا تنسوا التفاعل مع هذا المقطع والإعجاب به ومشاركته مع أصدقائكم حتى تعم الفائدة، ولكم مني جزيل الشكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.